فتح مكتب المدعي العام لجمهورية القرم المحتلة تحقيقا حول قضية التلوث البيئي في حوض البحر الأسود قرب شبه الجزيرة. ووفقا لمكتب المدعي العام فإن المحتلين الروس قاموا بتدمير جزء من السدود ومنشآت تخزين النفايات السامة في مصنع للحديد التي تسربت إلى مياه البحر أثناء عملية استخراج الرمل لبناء جسر كيرتش، ما تسبب بكارثة بيئية تهدد حياة الإنسان والكائنات البحرية. ويذكر أن المخلفات السامة من مصنع الحديد المتوقف عن العمل منذ فترة طويلة كانت تجمع منذ العام 1968 في منشأة مخصصة للتخزين الآمن للمواد السامة.